انت عارف ان انا مش مسموح لي اتكلم عن ولادي، حياتهم الشخصيه. مفيش حد فيهم حب يروح للفن خالص؟ لا، من نفسهم ولا حضرتك؟ من نفسهم. انت ما بس انت كنت رافض برضه. وصيدي شويه برضه. ايوه انت صيدي شويه. حبيت تحافظ عليهم وتبعدهم عن الوسط ده. انا كفايه من الدست مغرفه. طب والاحفاد؟ الاحفاد عندي كريم ده الكبير، ده حبيب جده، اول فرح في البيت، اعداديه السنه، ما شاء الله ما شاء الله. وعندي ايما وعندي نادين وعندي اليكس، والحمد لله. الله ربنا الحمد لله، ربنا يبارك لك فيه. الله يخليك. لو عندك وعندي زوجه ثانيه نفسها حب حياتك. ايه حب حياتك؟ نصيبي.